السلام عليكم. في سالفة حصلت في سنة 2019 اللي احنا فيها، في شهر 6. وين يا ابو طلال؟ في تونس. شو اللي حصل؟ بنت تونسية جميلة جدا وتزوجها تونسي، وعلاقتهم بينهم بين بعض يعني من أروع ما يمكن. وجوهم 3 عيال، أكبر واحد عمره 6 سنوات وأصغر واحد 3 سنوات. الزوج هذا بدأت تتردى أحواله، ومن سيء إلى أسوأ. ترك وظيفته وصار يعني أسلوبه صار جدا وحشي مع زوجته، يضربها ويسبها وكذا، وحياته صارت فوضوية. وعايش هو زوجته وعياله ببيت أمه زهقت تربي فيهم وتوكل فيهم وتشرف فيهم وبدون لا إيجار ومتحمل مصاريفهم. زعلت يوم من الأيام وطردتهم من البيت. قالت له خذ عيالك وزوجتك واطلع برا البيت، أنت ما منك فايدة، المفروض أنت اللي تصرف علينا مو حنا نصرف عليك. وصراحة كفوها الأم أنه فعلا الولد لازم ما يعيش على أمه وأبوه أبدا، إذا ما منه خير على الأقل يكفيهم من شره. أطردتها برا. الرجال خذ زوجته وعياله وراح شاف له شقة صغيرة على البحر، إيجارها رخيص وممكن إنه يدفع أول شهر شهرين، مالكم بالطويلة. فعلا راحوا سكن هالشقة، وتو حتى ما عنده يأثث ولا عنده شيء. الجيران بدوا يشتكون منهم، من هالعائلة هذه. الرجال يوميا بالليل يدخل سكران ويمسك زوجته وضرب فيها، ومرة لاحقها بالشارع وبإيده سكين يبي يذبحها، وتستنجد بالجيران ويفكونها منه وترجع البيت متحملته غصب. الرجال يمنعها حتى أن تكلم خواتها وأمها وأهلها. قام شي يسوي؟ يستغل الوضع. عندها واحدة من خواتها مسكينة تحبها جدا، يعني تحب أختها هذه، فتحاول أن تتصل على الزوج. ما عندها تليفون الزوج هذه، فتتصل على الزوج، الله يخليك عطني أختي بكلمها. يقول لها شوفي أخليك تكلمينها بس بشرط. قالت له شنو؟ تعطيني فلوس، تدفعي لي أخليك تكلمين، ما تدفعين ما أخليك تكلمينها ولا تعرفين إحنا وين ساكنين. تقول له ما في مشكلة، تقوم تعطيه وتصرف عليه علشان بس خايفة على أختها، ومنها أنها تبي أختها تعيش بسبة النذل هذا اللي قاعد يستغل أوضاعهم العائلية. يوم يومين شهر شهرين، هذه الأخت ما عندها تصرف عليه وعلى عائلته وعندها عائلة. قامت وقطعت عنا المصروف، قالت حسبي الله ونعم الوكيل فيك. حصلت شغلة غريبة، جت أيام الجيران ما قاموا يسمعون صوت هالزوج والزوجة كالعادة يضرب فيها، ولا يركض وراها بالشارع وماسك سكين، ولا يدخل عليها وهو سكران. استغربوا. لكن في شيء أغرب من هالموضوع هذا، أنهم قاموا يشمون رائحة الملوخية. تعرفون الملوخية؟ الملوخية اللي يطبخون هذه نفس الشوربة ما شاء صايرة فيها الملوخية. قعدوا يشمون ريحة الملوخية لمدة 4 أيام. الشارع اللي هم ساكنين فيه، الحارة اللي ساكنين فيها، كلهم يشمون هالريحة. الناس استغربت. أول يوم، ثاني يوم، هذا وش قاعد يطبخون؟ ثالث يوم، رابع يوم، قاموا يطقون الباب على الجار. قال يا ابن الحلال ريحة الملوخية ذبحتنا، صار لنا 4 أيام. شنو ايش قاعد تطبخ أنت؟ يعني والله لو مصنع ملوخية أنت 4 أيام، شنو هذا؟ فقالوا لا إن شاء الله وأنا آسف. لما راحوا الجيران، الرجال قاعد في صالة بيته وهو محتار. تقول لي يا أبو طلال ترى مو الرجال محتار، إحنا احترنا. شنو قصة رائحة الملوخية وشنو علاقتها في الموضوع كله؟ أنا أقول لكم والله ما ألومكم صراحة. الملوخية هذه الرجال هو اللي قاعد يطبخها صار له 4 أيام. ليش؟ الحبيب هذا طلع قاتل زوجته، خنقها لين طلعت روح المسكينة وماتت.
قام أخذ جثتها ولفها في لحاف وتركها في أحد الغرف وقفل الباب. أول يوم ثاني يوم بدت تطلع رائحة التعفن، لذلك خاف أنه ينكشف. قام راح جاب له ملوخية، والملوخية معروف عنها أن رائحتها قوية جدا، فقام يطبخ فيها. والرائحة هذه مو بس غطت على الجثة، لا، الرائحة هذه وصلت لآخر الشارع بعد. فاحتار أن الجيران بدأوا يشتكون من هالرائحة، وقال ممكن أني راح يعني أفضح نفسي. لذلك قام واتصل على واحد من عيال عمه، قال له أبيك تجيني عندي موضوع. قال له شنو؟ قال له تعال وأنا أقول لك. وقبل لا يوصل ولد عمه قام واتصل من خط جديد على أخت زوجته، قال لها ترى إحنا ما عندنا تليفونات، وهذا تليفون أحد أصدقائي أنا اشتريته جديد، لأن تليفوناتنا كلها انسرقت على الشاطئ، لأن إحنا قريبين من البحر، كنا على الشاطئ أنا وزوجتي والأولاد، فجاء حرامي وخذ تليفوناتنا، وترى ما عندنا تليفون، وهذا الخط خط صاحبي لا تتصلين عليه. وقام وسكر التليفون بسرعة قبل لا تقول له زين عطني أختي أسلم عليها. ليش سوى الحركة هذه؟ علشان ما يسألون عن بنتهم وممكن إنه ينكشف السر. الجيران لما بدأوا يسألون عن زوجته شو يقول لهم؟ والله مرتي هذه تركتني أنا والعيال وهربت. وين هربت؟ هربت مع واحد. لا حول ولا قوة إلا بالله. حقارة ما بعدها حقارة، يعني ذابح المرأة وتتهمها كذلك بشرفها، مالكم بالطويلة. وصل ولد عمه قال شنو فيه؟ قال له الموضوع اني انا قتلت زوجتي، خنقتها لين ماتت، وانا تورطت بالجثة، فابيك تساعدني اني نشيلها ونروح ندفنها في اي مكان لان ريحتها بدت تطلع. قال له ولد عمه زين حاضر، عطني بس فرصة اجيب سيارة علشان نقدر نشيل الجثة فيها بدون ما احد ينتبه. قال له اوكي. ولد عمه طلع شوية حكيم ويفهم، قال أنا ليش أورط نفسي بجريمة قتل وأساعده؟ على شنو؟ أضيع عمري. وراح على طول وبلغ رجال الأمن بالقصة. أحضروا رجال الأمن وألقوا القبض على الزوج، وأخذوا الأولاد وسلموهم حق أم القتيلة علشان ترعاهم. المفارقة المحزنة في الموضوع إن الطفل أكبر واحد عمره 6 سنوات، أثناء وجودهم عند جدتهم اللي هي أم الأم، يمسك أختها المسكينة هذه، أختها عمرها 3 سنوات، يمسكها من رقبتها يقول لها أبى أسوي مثل ما سوى بابا في ماما لما خنقها. طلع الحقير الزوج لما قتل زوجته قتلها قدام أولاده. لما حصلت مشاجرة بينهم قاموا مسكها من رقبتها قدام أولادها لين فارقت الحياة. وهذه نهاية سالفتنا، وفمان الله، مع السلامة.